محمد، كيف تقيم الإجراءات الأمنية المتبعة في هذه الجولة من الانتخابات؟ نعم، يعني بكل تأكيد هذه الانتخابات تعقد تحت إجراءات أمنية صارمة ومشددة من قبل السلطات الأمنية داخل الدولة المصرية، وذلك لبث روح الطمأنينة في كل من يريد أن يدلي بدلوه في هذه الانتخابات. هذه الإجراءات ربما يعني كانت لها ردود أفعال إيجابية وقوية من قبل المواطنين أو من قبل الناخبين الذين يرغبون في الإدلاء بأصواتهم. الكل يعني أثنى على هذه الإجراءات لأنها في النهاية تخدم المواطن وتخدم المرشح وتخدم القاضي وتخدم كل من يقوم بالعملية الانتخابية. الإجراءات الأمنية هي إجراءات أمنية محكمة ومشددة فرضتها جميع الأجهزة الأمنية حتى تخرج هذه الانتخابات بشكل سلس وبشكل يعني يرضي جميع الأطراف في هذه العملية الانتخابية. نعم.